السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المهندس عبد الرحمن. في هذه القناة إن شاء الله سنقوم بدبلجة فيديوهات أجنبية مفيدة موجودة على اليوتيوب. يعني فكرة حلوة. بشوف فيديوهات كثير ترجمة بشكل كتابي، وزي ما بتعرفوا الدبلجة بتكون أسهل للشخص من إنه يسمع إلها. يعني بدي أبلش بدبلجة فيديو كنت أنا منزله باللغة الإنجليزية، وحصل على مشاهدات كثيرة، وصل لحوالي 6000 مشاهدة. والفيديو هذا بحكي لنا عن كيفية تعلم اللغة الإنجليزية بالطريقة الصحيحة. وطبعا الفيديو من المدرب اجي هوك، رئيس نادي انجليش كلاب أو effortless انجليش كلاب. طبعا بدي احكي شوي بس عن المدرب اجي هوك. مدرب لغة انجليزية، كان يعمل في وظيفة عادية لتدريب اللغة الإنجليزية. وكان هو يقول بفيديوهاته وفي مقالاته إنه كان ينتج بطريقة هو ما مقتنع بيها، اللي هي الطريقة التقليدية في تعلم اللغة الإنجليزية عن طريق الكتب أو عن طريق القواعد والشغلات هاي. فقرر يفتح نادي خاص به، وهو اللي فتحه effortless English Club، ليدرب بالطريقة التي العلمية في تدريب اللغة. ويقول في هذا التدريب إنه الطريقة المثلى في تعلم اللغة الإنجليزية وأي لغة جديدة هي عن طريق الاستماع. يركز على الاستماع ويفصل الاستماع ويضع قواعد للاستماع. نعم، اجي هوك هذا وظيفته، يقول لك قواعد كيف تسمع. مش راح نستعجل شو القواعد هاي، شوي شوي ان شاء الله راح نوصل لفهم بعد دبلجة العديد من فيديوهات له. راح نوصل لفهم بالطريقة المثلى في تعلم اللغة الإنجليزية. طيب خلينا نبلش بفيديو لأجي هوك، وهو الفيديو زي ما حكيت لكم اللي أنا كنت ناشره وحصل على مشاهدات كثيرة. أوكي، إن شاء الله إنه بنال إعجابكم. طبعا ممكن بالبداية إنه يكون هناك في يعني رداءة خفيفة بالصوت. إن شاء الله بوعدكم فيديوهات ثانية إنه يكون التسجيل أحسن إن شاء الله تعالى. طب خلينا أبلش. برحب بكم AJ هوك، ويبدأ في القاعدة الأولى في تعلم اللغة الإنجليزية. بقول إنه هذه السبع قواعد التي سأطرحها ستكون معطيك قواعد في تعلم اللغة الإنجليزية، وإذا اتبعتها بشكل دقيق أنا أعدك أنك سترى تحسن كبير جدا على لغتك الإنجليزية، وستستمتع في التحدث في اللغة الإنجليزية. دعونا نبدأ في القاعدة الأولى. القاعدة الأولى يقول تعلم دائما جمل، لا تتعلم كلمات منفردة. طبعا الجملة كما تعلمون هي تركيبة كلمات، هو لا يقول أنها يجب أن تكون كبيرة، يعني مجموعة صغيرة من الكلمات ممكن أن تكون. يقول هذه قاعدة بسيطة جدا ولكنها مفيدة جدا جدا.
much better هذه than studying grammar textbooks. تجعلك تتقن قواعد اللغة الإنجليزية وأنت تتحدث أكثر من بطريقة أحسن من أن تتعلم عن قواعد اللغة الإنجليزية عن طريق كتب القواعد المنهكة. In your traditional English classes, يقول في التعليم التقليدي للغات or the normal books that you used before, الكتب الطبيعية التي استخدمتها قبل في المدارس when you learned وغيرها، vocabulary, you had long vocabulary. أنت كنت تأخذ قواعد الكلمات المنفردة Word, and then maybe you translate. وتكتب أمام كل كلمة بجانب كل كلمة ما معناها، And you just study these lists وتقرأ of words, هذه memorize them, القواعد try to memorize them. وتكون تحاول أن تتذكرها في الامتحانات. That's what usually happens. هذا ما يحدث. This is a very painful and boring method, right? هذه طريقة مملة Nobody likes studying lists of vocabulary words. Good news for you. Stop doing it. It doesn't work. لك وتوقف عن هذا الذي كنت تعمله ولا تتعلم كلمات منفردة. What you do need to do is focus on natural, real English phrases. فكر في When you do الجمل this, you get free الطبيعية. grammar. Let me give you a very simple example. دعوني أعطيكم مثال. John ice cream. hates ice cream. Now, of course, to hate means to dislike. التعلمون Not like something. معناها لتكره. So John hates ice cream. Let's imagine that hate is a new word for you. تخيل أن كلمة hate هي كلمة جديدة لك. Of learning. في You الطريقة would التقليدية find to hate, that version of the verb, in the back of the chapter or in the chapter of your book, and you write it down. To hate means to not ستكتب like. في القاعدة to hate معناها And then you would study that تكره. version of the verb, right? To hate, وستكون to hate, to hate. And then later you would learn تقرأها to hate all these لتتذكر أن معناها complicated rules أكره. about how to change that verb in different situations. ولكنك أنت لن تكون عالم كيف تغير هذا المعنى to hate في الجمل المختلفة عندما تريد استخدامها. And you'd have to remember the basic form of the verb to hate, and then you would have to remember how to change it. تخيل أنت ستكون في الطريقة التقليدية يجب عليك أن تقوم بتذكر كلمة hate وتغير فيها لتضعها في الجملة. Painful and it's boring and it doesn't work. هذا مؤلم. هذا ممل. Be thinking too much when you should be speaking easily and automatically. تفكر كثيرا في القواعد لا تستطيع التكلم بالطريقة السهلة. So first of all, you get your phrase from some natural English, not a textbook, and then you write down John hates ice cream. You write down the full phrase always. You never write down just one word. لا تكتب You never just write down the كلمة dictionary واحدة. form of the word. You would not write down to hate. You would write down John hates ice cream. لا تكتب And you might put to a hate note لوحدها ولكن اكتب to remind John you hates ice where cream. that phrase comes from. So you might put, it comes from a story that you read, or it comes from something you heard in a movie. ربما رأيت هذه الجملة من فيلم أو من موضوع مكتوب يعني لا تقلق بما من أين أتيت بالجملة المهم أنك تكتب Now, when you الجملة just study this وتذكرها. phrase, John hates ice cream, you never study just one word. You're studying the phrase. You're automatically getting grammar. عندما You don't need to know about singular or تقوم plural. بتذكر جملة كاملة أنت تقوم مباشرة بالتحدث لا تتذكر كلمة موجودة في قوائم وتقوم باللعب فيها لتناسب جملتك وسيتم التحدث By learning phrases like this, that you always say, he hates, she hates, John hates, Mary hates. It will become natural. ستكون طبيعية. هكذا المتحدث صاحب اللغة الأم يتحدث. لا تقرأ لا تقرأ القواعد. جعل كلامك يخرج بشكل سريع وذلك عن طريق الاستماع للجمل. إذا أنا قلت Because I've heard phrases like that so many times. طبيعي
feel the grammar. غير أن أنا أقولها وأنا أتذكر لي قواعد I don't need to think about it. لغة And I إنجليزية. feel it because I learned phrases, not individual words, أنا أشعر not بذلك grammar أنني rules, not from أقول textbooks. جمل ولا أقوم This is so simple, بتذكر but أي it's قواعد. very powerful if you use هي it سهلة correctly. جدا، But you أنا must أعلم do it سهلة all the جدا time. ولكنها So مفيدة never جدا study جدا a جدا. single English word again. إذا يلخص Always, لا always, تقوم you لا learn تقوم something يوصل new, المرة write down the full phrase, even the الثانية full يوصل لا sentence. تقوم بقراءة، لا تقوم بحفظ كلمة مفردة، ولكن احفظ جملة وتذكر جملة كاملة. This is very powerful but very simple. Now, here's the easy way to do it. Go get yourself a small notebook, a phrase notebook, just a little الآن notebook that أقول you لك can carry around أحضر with you all the time. دفتر Put it in your ملاحظات، jacket, put it in your backpack. ضعه دائما And في then any time احفظه معك دائما. find a new word in English, وإذا رأيت كلمة maybe في اللغة something you're reading, الإنجليزية، something you're listening to, doesn't كلمة matter. ربما You're just سمعتها، gonna write it down in your phrase notebook, but you're gonna write the whole phrase. So if لا hate تسجلها was a في new دفتر word for you, الملاحظات you هذا، would ولكن not just سجل write down كل that word hate. You الجملة would write down the full phrase, John hates ice cream, في or John دفترك hates. الملاحظات. Up to you. But you're always gonna write down at least 3 or 4 words that go with that vocabulary. يعني أقول على الأقل سجل مع هذه الكلمة الجديدة عليك 3 أو 4 كلمات مع هذه Very, very important. And then when you learn new الكلمة words, you التي just keep تعلمتها adding to لتكون it. جملة. Then in the future, when you review, المستقبل when you're عندما studying, when you're reviewing your vocabulary, تراجع you هذه always review the full الكلمات. phrases. Always, always, always. You never study the تراجع individual word. الجمل You أيضاً. always review and study دائما full راجع phrases. الجملة الكاملة ولا By تراجع doing this, you're going to learn, number 1, كلمة how to use vocabulary واحدة. naturally and correctly. You see, sometimes we use certain words in certain situations. There might be another word that means the same thing, but we don't use it in that situation. How do you know that? There are no rules about that. The only way you know that is by studying phrases. Phrases that you get from real English. By real English, I mean ربما not تستخدم textbook. كلمة يقول لا تستطيع نفس الكلمة تستخدمها بأشكال في جمل متعددة. كيف تعلم ذلك؟ وذلك عن طريق تعلم وحفظ ومراجعة جمل كاملة وليس كلمات مفردة. Another thing, again, you get free grammar with this. You're just there's gonna be so much grammar in those phrases, you don't need to think about it. It's just gonna be there naturally. If it's a natural, real, correct phrase. عندما تأخذ امتحانات أنت تقوم بتعلم قواعد، وعندما تكون متعلم جمل أنت لست بحاجة للقواعد، أنت تضع The possessive الفعل will الصحيح be there مثلا when they need to be. بدون The تذكر أي correct قاعدة. prepositions will be in there. You don't need to think about it. Oh, when do I use on and when do I use, in? When do I use at? متى سأكون You don't need to think about that. Just learn phrases. Eventually, you start getting more and more of these phrases. There's a lot of repetition, and you start to get a feeling for how these things work in English. How the لا تريد ذلك كله، أنت تريد grammar أن works. How the تتذكر prepositions مباشرة، لا تقوم When do you use certain بتذكر قواعد vocabulary? ذلك. كل ذلك سيكون معك وستحصل عليه عندما تكون قد تعلمت جملة When do you كاملة not? وليس It جملة. happens automatically, unconsciously, meaning you don't need to think about it all the time. It just feels automatic. This is the way children learn grammar and vocabulary. It's the way you must also. يتعلم بها الأطفال، وهي الطريقة الصحيحة. هم يا الأطفال في البداية كيف يتعلمون لغتهم الأم يتعلموها عن طريق الاستماع واستماع جمل كاملة وليس كلمات مفردة. So, if you want to speak English, إذا أردت أن automatic. تتكلم اللغة الإنجليزية بطريقة سهلة. So that's it. Very, very simple. تعلم Our rule number 1, our secret number 1 is always learn and study phrases, never individual words. All right, this is just secret number 1. ملخص أخير: تعلم دائما جمل كاملة ولا تتعلم كلمات مفردة. هذه هي عنوان هذا السر الأول من الأسرار السبعة لتعلم اللغة الإنجليزية حسب
We've got 7 of them. When you put them all together, you're going to have a completely new way of learning English. You will get fantastic results. Just follow these secrets. So secret number 1, always learn phrases. Never, ever study individual words. See you tomorrow for secret number 2. نعم، إذا يقول هذا هو القاعدة الأولى كما تحدثنا. طبعا كما تشاهدون وكما تستمعوا نعم كما استمعتم للقاعدة الأولى من جي هوك: تعلم دائما وركز على الجمل ولا تركز على الكلمات. ويقول أن القاعدة الثانية سوف نبدأ بها بفيديو آخر وسنقوم بدبلجتها أيضا. طبعا يعني كما تشاهدون لربما هو يحضر طرق مختلفة جدا. كما قال في بداية الفيديو، قال أنا سأعلمك طريقة مختلفة جدا. لا تقرأ كلمات مفردة، تكلم، تحدث بجمل كاملة، راجع جمل كاملة. هذا مختلف عن ما كنا نأخذه في المدارس. وهو يقول في فيديوهات أخرى أن المدارس كانت تخطئ وما زالت تخطئ في طريقة تعليم اللغة، ويركز على اللغة الإنجليزية. طبعا لا تتعلم، لا يركزوا على الاستماع، يركزوا على الأمور الغير مجدية وهي الكتب والمواضيع والدروس، ويركزوا على الامتحانات للتقدم للامتحان. كما قال أنك أنت تقرأ قوائم بكلمات ومعانيها فقط تقدم إلى الامتحان، وبعد الامتحان أنت تفقد وتنسى أغلب هذه الكلمات. كان هذا يعني هذا الفيديو. إن شاء الله بنيجي إلى فيديوهات أخرى مع جي هوك ليدلنا على الطرق الصحيحة في تعلم اللغة الإنجليزية. طبعا هذا الفيديو لغة جي هوك بالفيديو هاي نراها لغة سهلة جدا. هو يتحدث ويعلم أن من يستمع له هم ناس يريد أن يتعلم اللغة الإنجليزية، فبالتالي هو يقول في اللفظ الصحيح، في اللفظ غير العامي الذي سيكون صعب على متعلم لغة إنجليزية أن يفهم ماذا يريد جي هوك في الفيديو. بالتالي الفيديو هو سهل. أنت عندما تسمع الدبلجة اسمعها لأول مرة، وبعدها اذهب للفيديو التي أنا منزله أيضا بدون دبلجة واستمع له مرارا. وفي فيديوهات أخرى لأنه يقول أنه من بين الاستماع الذي نركز عليه هو الاستماع المتكرر لنفس مقطع الفيديو. فبالتالي عليك في تكرار الفيديو الواحد أكثر من مرة. هو كان يقول في فيديوهات أخرى أنه كرره أكثر من 30 مرة. نعم، حتى تأخذ الدروس الصحيحة كما متعلم جديد. طيب لهنا بنستكفي، وإن شاء الله نراكم في فيديوهات أخرى وفي تكملة أخرى لقواعد تعلم اللغة الإنجليزية حسب جي هوك المدرب العالمي للغة الإنجليزية. إلى اللقاء ومع السلامة، وشكرا لكم. وكما أعتذر عن لربما بعض الرداء في الصوت، وذلك ناتج عن ضعف الإمكانيات. لربما للأمام سأعدكم بالتحسينات التي ستكون على الفيديوهات. شكرا جزيلا لكم، شكرا جزيلا. إذا أردت أن تستمع وتتابع معي هذه الفيديوهات، الرجاء عمل سبسكرايب للقناة بعد إذ نكون نستطيع التكملة معكم وتزويدكم بكل جديد إن شاء الله تعالى. إلى اللقاء.